لو حبيت رواية أرض زيكولا فلازم تسمع الجزء الثاني منها، أماريتا لعمرو عبد الحميد. دكتور أسيل كانت اتعاقبت من الحاكم اللي اكتشف إنها ادت نص وحدات ذكائها لخالد علشان يخرج من السجن، عزلها من منصبها وحكم عليها بالإعدام بتهمة الخيانة للبلاد، بس هربت وراحت على بلدها بيجانا. المشكلة اللي قابلتها إن الحاكم بتاع بلدها من أكتر الحكام موالاة لأرض زيكولا. وفي يوم من الأيام واحد من الناس راح استنجد بأسيل علشان مراته كانت بتولد وكان عايزها تولدها، فراحت معاه، واول ما خلصت شغلها لقت قائد عسكري جاي يعتقلها. وفي يوم سمعت دوشه كبيره قوي بره الزنزانه، ولقت ناس كتير متجمعه ودهنينهم زيت وموقفينهم كده في دايره. واحد من المساجين قال لها ان الحاكم عمل عهد مع دوله اماريتا، بيجانا مديونه لاماريتا، وعلشان يسدوا الدين ومعهمش فلوس هيدوهم بشر، وطبعا هيتبرعوا بالفقراء، ودهنوهم زيت علشان اللي ناوي يهرب هيتحرق. فاتفقت اسيل مع الحراس ان هم يهربوها على انها فقيره معاهم، وفعلا ايدوها بالسلاسل ودهنوها وراحوا واخدينها. وصلوا اماريتا وعرفوا قوانينها، وكان من قوانين البلد ان كل واحد فيهم هيقعد مع حد من اهل البلد لمده 6 شهور. واسيل لقت نفسها هتقعد مع راجل عجوز، وبعد ما عرفوا بعض كويس اتفقت معاه ان هو هيهربها. حاول يوصلها لسرداب فورك عشان تروح لخالد، بس للاسف الراجل مات قبل حتى ما يخرجوا من اماريتا، واتقبض على اسيل للمره الثانيه بتهمة الخيانة وودوها على بيت الحاكم. الحاكم هو الملك تميم، راجل مثقف جدا وبيحب بلده وبيحب يخدمها. بعد ما حكت حكايتها للحاكم تعاطف معاها وأمر إنها هتبقى حكيمة أماريتا الجديدة، وشوية وحبها الملك. وفي يوم حاكم زيكولا أعلن قانون جديد، وهي إن أي حد ممكن ياخد وحدات ذكاء من حد خائن للبلاد حتى لو الحد ده بره البلد. وفعلا وحدات الذكاء اللي عندها راحت وجسمها بدأ يضعف. الملك تميم عشان كان بيحبها بعت لحاكم زيكولا وقال له معلش ان هو يستثناها من الخيانه دي علشان صحتها، لكن رفض حاكم زيكولا، وقرر الملك تميم احتلال ارض زيكولا. راح الملك تميم متخفي لارض زيكولا ومعاه اسيل علشان يشتغل وياخد وحدات ذكاء ويديها لها فصحتها ترجع لها. بس للاسف جسم اسيل ما تقبلش وحدات الذكاء بتاعته. اصدقاء خالد عرفوا اللي حصل لاسيل، فراحوا للملك تميم وحكوا له القصه، وقال لهم لازم نجيب خالد هنا حالا عشان يديلها وحدات ذكاء. وفعلا رجع لها وحدات ذكاء ليها وفاقت اسيل وبقت صحتها كويس. الملك كان عايزهم يرجعوا اماريتا ولكن كلهم رفضوا، وللاسف اتقبض على الملك تميم وودوه لحاكم زيكولا، وسخر منه لانه جاي بنفسه جاسوس قبل الحرب وقرر اعدامه. في الوقت ده كان خالد هرب ووصل للجيش الاماريتي وقال لهم ان هم هيعدموا الملك تميم. دخل جزء من الجيش على الساحه اللي هيتعدم فيها الملك وقدروا ينقذوه، والجزء التاني من الجيش احتلوا ارض زيكولا. وخالد رجع بلده، والملك تميم امر بقفل كل الممرات السريه وكل الخنادق اللي بتوصل لبر، ولغى اتفاقيه سداد الديون بالبشر، واعلن ان اي زيكولي مرحب بيه في اماريتا. اسيل رجعت طبيبه زيكولا الاولى حسب رغبتها، والملك ساب لها سفينه كبيره هتفضل معاها طول الحياه لحد ما تقرر تروح له اماريتا. وخلاص، لو عجبتكم الروايه قولوا لي في الكومنت. انا فيروز يسري ودي حكايه قبل اليوم.